انا لا عافية ليك ولا رضيانه عليك، وقلبي ده غضبان عليك ليوم الدين. استغفر الله. خد لك معي قهوة. قهوة؟ في وين النفس يا يما للقهوة؟ النفس اجيبها من وين؟ يا يما في الجنى اللي بيضحكني ولا الجنى اللي بيونسني ولا الجنى اللي بنومه يا يما تحتي؟ يا حليلي انا. وبعدين تعالي اسمع، ده شنو ده؟ هسه في زول في ذمتك بربي لي ضفور قدر ده؟ ها؟ شيطان انتي ولا بني ادم؟ في شنو يا هسه كان أمي؟ عندك جنى كان غسلتي الهدوم دي ودعكتيها وضفر واحد ما كان يكون في اصابعك دي. ها؟ عليك الله يا بنتي، انت ما بتخجلي؟ ما بتسهجي؟ خلي الخجل، ما بتسهجي؟ ها؟ هسه كان جبت جنى تلاقيه ويجري لك بيجاي ويجري لك بيجاي، زمنك مليان ولا عندك فضاء. انت هسه كم كوباية شربتها تاع الجبنة؟ جبنه شنو يا اما بطي الصوت فيها؟ سبحان الله، ما بتبغري يا بنتي؟ ها؟ ما بتبغري من مرة عبد الله؟ ها؟ ما شاء الله عان شوف حواليه كيفين، مما يجي البيت ده يريك كده دي بالونسه وبالضحك والشافع يجري جاي ويجري جاي ويجري جاي. انت يا اما قاعدة الله ورقبتك بري يا اما منك بري بري يا اختي. هي ما تتبكي لي، انا ما قلت حاجة تزعلك، انا قلت لك شوفي رقبتك. النسوان بيمشن الفقراء، يمكن في زول كاتبك يا اختي. امشي يا اختي شوفي لك فقير يعمل لك مصيبة، خليه يجيب لك جنى، خليه الفقراء. امشي الدكاترة، الطب ده ما اتطور، امشي بنات حوا ولا شنو كده ما بعرف. امشي شوفي رقبتك، مالك الحاصل عليك شنو؟ ها؟ ما بتخجلي؟ قاعدة لي يلا ورقبتك كده دي قدر ما تيجي طابقه الولد ده تيجي طابقين انتوا الاثنين، ما عندكم شوف عجلوا تحت كرعينكم. ها؟ خجلتيني ذاته والله العظيم. اي زول يجيني يقول لي انت مرت ولدك ما بيقوا ثلاثة، ما بيقوا ثلاثة. يا بنت الله كريم. أنا الله كريم، ما قلنا شيء، ما تاكليني حنك تقول لي يلا كريم. تمشي شوفي رقبتك، انا القعاده زي ده ما ينفع معاي. شوفي يا بنت الناس، يما شوفي لك صرفه وتتصرفي. والله انا عندي كلام تاني. الحمد لله على السلامة يا سعيد. الله يسلمك يا رب. والله يا سعيد أنا مضطرة، الموضوع ده أنا ما أفتحه معاك، لكن أنا مضطرة أفتح معاك الموضوع ده. موضوع شنو يا أمي؟ الله، شفت كلمة أمي دي؟ أرجع لورا كده بتفهم الحاصل شنو. أنا جاي من الشغل، خليني أستريح حبة بعدين. لا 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 لا، الكلام لازم أقوله في حرته. أنا واقف لي هنا، خليني أقوله، خليني أنا أرتاح. لو صريت على حاجة إلا تقوليها، قول لي. خلاص أديك براك شايف عبد الله أخوك، ما شاء الله ما شاء الله، الصلاة على النبي، معرس مرة تتختى في الجرح يطيب، توديها بي جاي تجي معاك، توديها بي جاي تجي معاك. هالأولاد يا يما الجاري كده في وشهم مالين عليهم دنيتهم. ما شاء الله. وانت براك عارفني انا والله ما حابة لك نهاية يا سعيد، تقعد كده دي زي البيت الواقف، لا جنى يونسك لا جنى يشيل اسمك، دي عيشه شنو يا ولدي؟ مرتك ذاتها مسيخه وقطيمه ولئيمه يا امي. وسكوته وبطونه غريقه. يا امي الحاجة دي قسمه. خليني اخلص كلامي يا سعيد. الحاجة دي قسمه من ربنا يا انا أمي. عارفه انه قسمه، عارفه انه ما الله ما اداها دي قسمه، لكن الله قال لك في مثنى وثلاث ورباع. يا ولدي الزواج ده انا هسه كان انت عندك اصلا عبد الله ده حصل يوم واحد سمعتني قلت ليه يا عبد الله عرس، حصل شفتني زعلت مرته. انا والله العظيم ولا دار ازعل مرتك، خليها في حبلك. انا ما في يدي حاجة يا امي، خليها ما في في حبلك. يدي حاجة. عبد الله اسمعني للنهاية، وانت ما عبد الله انا تقاطعني، بحب بيها شديد. ما تقاطعني يا ولد، تسمعني للنهاية. انا ما في شيء بخليني انا اصبر عليك بالطريقة دي، حتضيع عمرك وانت واقف كده زي البيت. عاين اسمع هنا يا سعيد، عبد الله مبسوط مع مرته ومع اولاده وبيته مليان. انا مبسوط مع مرتي برضه. حتسهج، حتجي في يوم من الايام تسهج وانا ما برضى عليك. عاين اسمع، دي اخر حاجة انا حقولها لك، وأم انا همشي. فكر في كلامي ده كويس. تعرس، انا عندي المرأة والله العظيم ولا بتختلف مع مرتك، ما عندها بها علاقة. جيب جنى. يا أمي، خلي البيت يتملي. أنا ما قاعد طلبت كده منك دي. مرة. هسه عليك الله انا ما لا كيسك حتزوج. اللي وغير بتجيبها تبيان ترص. انا غير تبيان ما حتزوج، مهما جبت لي نساء العالم كله، انا غير تبيان ما حتزوج، وده قرار نهائي. يعني دايرنا اغضب منك، دايرنا اكون غضبانه عليك. شوف هنا يا سعيد، لو ما عرست وجبت الجنى زي عبد الله، انا لا عافية ليك ولا رضيانه عليك، وقلبي ده غضبان عليك ليوم الدين. يا رب يا رب تسهل يا رب. السلام عليكم. عليكم السلام. كيفك؟ سعيد أنا ما كويسة. مالك في شنو؟ سعيد أنا ما كويسة يا سعيد، أمك كل مرة بتلوك لي في الموضوع. انت عارفه امي استحمل ليها شوية، قبل شوية اتكلمت معي في نفس الموضوع وانا جاي. سعيد طيب الحل في شنو؟ قلت لها ما بيدينا، قلت لها يا أمي اصبري علينا شوية، لا بتحرجني بالكلام، لو دايرة أشرب موية ساي بتعمل لي موضوع. يا تبيان هاي دي قسمة من ربنا، وانت استحملتي كتير. بس يا سعيد ما حتخليني. انا مستحيل اتخلى عنك لاني بحبك. أنا كمان بحبك. اواصل معاك المشوار رغم الظروف. إن شاء الله. ما تشتغل بكلام امي كتير، انت عارفة اي زول بيتمنى بيته يكون فيه اطفال، دي حاجة قسمة، وانا واثق منك. تمام. انك مقدر الظرف وربنا كريم. نعمة بالله. انت اقوى من كده، بس استحمل امي شوية. إن شاء الله عشانك هعمل أي حاجة يا سعيد. انا عارفك عشان بتعمل المستحيل، وانا عشانك بعمل المستحيل. مستحيل اتخلى عنك، مستحيل حاجة تفرزنا عن بعض. إن شاء الله. السلام عليكم. كيفك؟ كيفك؟ ان شاء الله كويس. مبارك ان شاء الله كويسة. تسلم، الله تمام يبارك فيك. الحمد لله. يا أيوة. تفضلوا. حبايبي كيفكم؟ تمام ان شاء الله كويسين. ازيك يا يما؟ كيفك؟ ان شاء الله اخبارك؟ كويسة. ان شاء الله الله طيبة. يبارك فيك، مشتاقين الله والله. يسلمك. كيفك؟ تفضلي تفضلي اقعدوا اقعدوا حبايبي. تعالي حبيبتي يا يما حبيبتي، كيفكم؟ ان شاء الله كويسين. تمام والله. الليلة قلت اجيب لك العيال دي اللي جايلوا معاك. حد والله ما تتخيل بسطني هسه كيف، والله قاعدة زهجانه، ولا في زول بيفرق علي، ولا في شابع بيزعجني، قاعدة زهجانه دايرة حاجة كده دي. هسه عملت حراك، عملت حركة. والله العظيم كل يوم بقول لعبد الله يا عبد الله عليك الله خليني اودي العيال دي اللي يما الشغل والتفاصيل، وما اكذب عليك الايامات دي شوية حاسه نفسي ثقيلة. ثقيلة؟ يعني في حاجة؟ مبروك مبروك يا عبد الله، ما الله شاء يبارك الله ما فيك. شاء الله ما شاء الله. عليكم السلام. عبد الله. سعيد يا سلام، كيفك؟ اخبارك؟ اخبارك؟ تمام تمام العافية. الحمد لله. تمام. الله يعافيك. نورتونا والله. كيف نورك يا أخباركم؟ نور يا ابو حميد اخبارك؟ سلم يا ابو حميد. ما شاء الله كيفكم كويسين؟ يعطيكم العافية. وعليكم ازيك؟ السلام. تمام كيفك؟ إن اخبارك؟ شاء ما الله شاء الله طيب. تمام. تسلم. يعطيك العافية. سلمي على يا عبد. سكرة كيفك؟ ان شاء الله تمام. اخبارك؟ تمام. نورتونا الليلة. اخباركم شنو؟ تمامين والله. كويسين. كيف الاولاد؟ والله الحمد لله تمام. يا وجه الحمد لله الحمد لله. يا سعيد بارك لي عبد الله، بارك لي ما شاء الله. الليلة جاب لي خبر، دايرين ضبيحه عديل كده للخبر. مبروك يا عبد الله. الله يبارك فيك يا سعيد. خبر شنو؟ جايبين الثالث. ان شاء الله ربنا يحلك على خير. ان شاء الله ان تسلم شاء إن الله، شاء الله. وعقبالك امين يا رب. عقبالك ان شاء الله. السلام. تمام الحمد لله. سلم يا احمد. تمام. شكرا. أهلين. كويسة؟ كيفك؟ معلش القومة ليكي. تفضل حبيبتي. لا لا ما بتقدر يا اختي تقومي، خليك قاعدة. والله خليه وحيقلب لي بطني. شيلي شيلي حبيبتي. لا لا اسمعيني حبيبتي، شيء يقلب لك بطنك نهاية ما تودي عليه. مش كده؟ ايوه عشان تحافظي على جناك يا بنتي. ان شاء الله. كيف اخباركم عليكم؟ ان شاء الله كويسين. الحمد لله طيبين والله. كيف انتوا كويسين؟ تمام. ولا عبد الله كيف مع الشغل؟ والله الحمد لله، بنطلع الصباح ونجي بالليل، ناكل العيال الليل وكده. شيل شيل يا احمد، شيل يا ولدي. احمد مشي للبلح قدر كده بيعمل لك وجع بطن. اللي عمل له ما شغلتك فيه، البلح ده هسه ما قاعد له 3 يوم هنا، في زول جاء شال منه، والله يعفن ساي، خليه يشيل ياكله. ما قصدت حاجة يا أمي. ما قصدها. هسه كان عندك الجنة ما بتقولي كلامك ده، لكن عاد الحنية تجيبها من وين؟ ما قاعد الله ورقبتك زي البيت الواقف. لا الموضوع زاد عن حده ولحد هنا وكفاية، انا تحملت منك كتير، بتكفلي لي نفسي من الاكل بسبب الموضوع ده. واقول لك حاجة يا حبيبتي، انا عشان تطمني مشينا الدكتور فحصنا والعيب طلع ما مني انا، العيب طلع من ولدك.